كيما الجمعة اللي تعديت. والله جمعة إجمالا مش خايبة، فيها 50 100 و 200 مليون. ça va جمعة باهية، إن شاء الله الجمعة هذه زادة تتعادى من هكاك 85 8 45. لو كان يظهر لكم اللي باش يعملوا بداية أسبوع موفقة، بداية أسبوع موفقة بقدرة ربي. مع شكون السؤال؟ الغيرة تذهب العقل، الأصحاب والشيرة. تفضلوا جاوبوا. الإجابة الصحيحة هي الغيرة تذهب الشيرة، bien sûr. مع شكون باش نلعبوا الليلة؟ الهريدي الليلة في ديلك ملاك ومثل ولاية جابس بعد الإشارة. العبوا معنا انتم زادة عن طريق ال SMS، ابعثوا لنا صندوق على الرقم 85 8 45 85 8 45، وقد ما تبعثوا اكثر SMS قد ما تكون حظوظكم اوفر في الربح.